دونك هنايا في لا كيسيون بي طلبوا منا اننا نبينوا ان يو دي ان كتساوي 1 بلس 3 في ان سور 1 بلس في ان بطبيعه الحال كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان. ثم قال لك ايديتويغ في ان اون فونكسيون دو ان. دونك اول حاجه غادي نمونطريوها هي ان هادشي عندي صحيح. دونك هنايا دائما كنجيب نفس الطريقه غنبداو من هذه اللي عندنا. حنا عندنا هنايا في ان اون فونكسيون ديال يو ان، هنايا العكس، هنا يو ان اون فونكسيون ديال في ان. يعني خصنا نقلبو هنا في ان بدلاله يو ان، هنا خصنا نحط يو ان بدلاله في ان. دونك شنو عندنا كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان، عندنا ان يو دي ان او بيان في دو ان، هاد العلاقه هادي اللي هي يو ان موان 1 سور 3 موان يو ان. دونك يو ان موان 1 سور 3 موان يو ان. دونك bien ça implique que طبعا الحال كيلكو سوا ان ابارتيان ا ان. اش غادي ندير هنا؟ غادي ندي هذا الطرف الاخر، دونك غادي يولي ضرب، دونك غتولي في ان مضروبه فوا 3 موان يو ان شحال كتساوي؟ كتساوي يو ان موان 1. ça implique que دونك هنايا خصني نعزل، انا اش قلت؟ خصني نعزل يو لي ان. دونك يو لي ان دابا هو اللي خصني نعزل، هو المجهول. دونك ندير بالنشر، دونك في ان فوا 3 يعني 3 في ان moins Vn fois Un. Donc Vn fois Un. هنايا غادي نجيب على الطرف تولي موان Un إيكالا موان 1. دونك علاش بغيت نعزل المجاهيل في الطرف؟ ما عليه، المجهول عندي أنا دابا هو Un ماشي Vn ولكن هو Un. يعني خصني نلقى Un اون فونكسيون دو Vn. دونك هنا 3 Vn غادي نديها للطرف الآخر. هنا عندي موان 1، هادي غديها للطرف الاخر، دونك غتولي موان 3 في ان، تولي موان 3 في ان. هنا اش بقى عندي؟ بقات عندي يو ان غنعمل بها. الا عملت يو ان شحال غيبقى لي هنا؟ غتبقى لي موان في ان. وشحال غيبقى لي هنا؟ غتبقى لي موان 1 لانني عملت باش عملت يو ان. دونك هادي دينا على هاد الطرف، وهاد الجوج اللي بقاو عملنا يو ان. دونك هنا في الاخير غادي نقسم على هاد الاعداد، دونك غتولي عندي يو ان غادي نقسم على هاد الاعداد، تولي عندي موان 1 موان 3 في ان سور موان في ان موان 1. شوف وين كتلاحظ هنا كاين موان موان موان، ممكن نعملو بها باش نختزلو كاع. ممكن نعمل الفوق بالموان ونعمل التحت بالموان باش نختزل بها من بعد. دونك الا عملت بالموان شحال غيبقى لي هنا؟ غيبقى لي 1. شحال غيبقى لي هنا؟ غيبقى لي بلوس 3 في ان. وهنايا انا عملت بالموان غيبقى لي في ان plus 1. Ça implique que, quel que soit n appartient à n, donc شنو عندنا؟ عندنا un هي شحال؟ اختزلو بالناقص بقى لي 1 plus 3 Vn sur Vn plus 1 sur Vn plus 1. دونك هذه هي يو ان وهي اللي بغاونا نمونطرو. دونك هنا اون جينيرال في هاد لا كيسيون ديما كتكون عندي انا في ان اون فونكسيون ديال يو ان، وخصني نجبد هنا يو ان اون فونكسيون ديال في ان، فدائما كنتبعو نفس الطريقه. دونك اش قال لك في السؤال الاخر؟ قال لك ديدوير يو ان اون فونكسيون دو ان. دونك حنا شنو عندنا؟ قلنا هاد العلاقه اللي لقينا دائما نفس الاسئله كيتعاودوا جميع التمارين. دونك هنايا عندنا يو ان كتساوي 1 بلس 3 في ان سور في ان بلس 1 اي. وكنعرفو حنا ان في ان هي شحال؟ دابخي هاد لا كيسيون هادي كنعرفو ان في ان هي 1 سور 2 على بويسونس ان. 1 sur 2 à la puissance n. Donc, quel que soit n appartient à n. إذا شنو غيكون عندي؟ غتكون عندي n هي حنا فقط غادي نعوض في n بالقيمة ديالها اللي هي 1 sur 2 à la puissance n. دونك في n نعوضها غتبقى لي 1 plus 3. شنو هي في n؟ قلنا هي 1 sur 2 à la puissance n sur Vn عاوتاني نعوضها هي 1 demi
à la puissance n plus 1. Donc 1 sur n 1 sur 2 à la puissance n plus 1. donc هذه هي اللي بغينا نلقاو. بطبيعة الحال آخر كيسيون فرق قال لك أعطيني la limite de la fonction de la sommite U de n. donc la question C طلبوا منا أننا نجبدو la limite quand n tend vers بطبيعة الحال plus l'infini حيت في suite n tend vers plus l'infini ديال U n. هادشي اللي طلبوا منا. donc هي la limite ديال هادشي اللي لقينا هذه هي U n. donc هي 1 plus 3 fois 1 demi à la puissance n sur 1 demi à la puissance n plus 1. donc égal شحال؟ حنا كنعرفو شحال هاد لا ليميت هادي. لا ليميت شحال هي لا ليميت ديال 1 sur 2 à la puissance n quand n tend vers plus l'infini. راه كنعرفو ان هاد لا ليميت هاد العدد محصور ما بين هاد العدد 1 دومي محصور ما بين ناقص 1 و 1. اذا فهاد لا ليميت غادي تكون هي زيرو. حنا كنعرفو دائما هاد لا ليميت ديال a على puissance n كنعرفو الا كان a محصور بين ناقص 1 و 1 فكتعطينا زيرو. وإلا كان a كبر اكبر من 1 فراه كتعطيني بلوس انفيني. دونك هادشي ديال الدرس اللي قرينا. وإلا كان a محصور بين ناقص 1 و 1 راه غتعطيني زيرو. وإلا كان a صغر من ناقص 1 راه لا ليميت نيكزيست با. دونك هادو هما ثلاث الحالات اللي عندنا. في هاد الحاله هاد لا ليميت ايكالا زيرو. دونك هادي ايكالا زيرو. دونك شحال غتبقى؟ هي 1 زائد 3 مضروبه في صفر مقسوم على هذا قلنا هي صفر زائد 1 اللي هي في الأخير شحال؟ 1 زائد 3 في صفر. 1 زائد 3 في صفر هي صفر. ويبقى لي 1 على 1 اللي هي في الأخير إيكالا 1. علاش؟ كار لا ليميت ديال هذه هي 0. دونك لا ليميت ديال U n هي 1.